واش رايك في المقولة اللي تقول كي تصاحب واحد مليونير تولي كيفه؟ اه، هذه المقولة كاينه منها، هذه شغل هذه عفسانه تبان لي شغل كاينه منها، parce que علاش؟ دوكا انت تصاحب ما باليش اصدقاء السوء ولا زعما رفاق السوء، باين بلي حتولي منهم، باين بلي شغل يجروا عليك، يدير تولي دير هما واش يديروا. وتعاشر par exemple تعاشر عباد لاباس بهم، تعاشر عباد زعما ماشي لاباس بهم زعما غير في دراهم ولا لاباس بهم في راسهم، زعما عندهم في الراس، باين بلي ترفد عليهم. يقولوا الانسان ابن بيئته. دوكا انت par exemple تدور مع عباد هكا ولاد فاميليا انتيك، هذاك شغل على حسب l'entourage تاعك تكون كيفاش انت شغل وريني. صرات لك في مرحلة المراهقة درت؟ كنت ندور مع عباد شغل خارجين طريق، صح درنا عفايس ماشي ملاح هكذا، كنا صغار، باين تكون صغير شغل في l'adolescence، هذه في l'adolescence شغل دير تسيي كلش، شغل واش يبان لك، شغل n'importe عفسه تشوف صحابك يديروها ولا تحب تسييها. زعما عباد هذوما اللي تريح معاهم عاقلين، يونطرينيو sport، يقراو منها، تولي انت ثاني تونطريني sport. نرجعوا la question تاعنا، ما صاحبتش واحد مليونير؟ مليونير؟ ما انا صاحب غير زواوله، صحابي كاع زواوله، انا زوالي وندور غير مع زواوله. واش رايك في المقولة اللي تقول كي تصاحب واحد مليونير تولي كيفه؟ اه، هذه المقولة كاينه منها، هذه شغل هذه عفسانه تبان لي شغل كاينه منها، parce que علاش؟ دوكا انت تصاحب ما باليش اصدقاء السوء ولا زعما رفاق السوء، باين بلي حتولي منهم، باين بلي شغل يجروا عليك، يدير تولي دير هما واش يديروا. وتعاشر par exemple تعاشر عباد لاباس بهم، تعاشر عباد زعما ماشي لاباس بهم زعما غير في دراهم ولا لاباس بهم في راسهم، زعما عندهم في الراس، باين بلي ترفد عليهم. يقولوا الانسان ابن بيئته. دوكا انت par exemple تدور مع عباد هكا ولاد فاميليا انتيك، هذاك شغل على حسب l'entourage تاعك تكون كيفاش انت شغل وريني. صرات لك في مرحلة المراهقة درت؟ كنت ندور مع عباد شغل خارجين طريق، صح درنا عفايس ماشي ملاح هكذا، كنا صغار، باين تكون صغير شغل في l'adolescence، هذه في l'adolescence شغل دير تسيي كلش، شغل واش يبان لك، شغل n'importe عفسه تشوف صحابك يديروها ولا تحب تسييها. زعما عباد هذوما اللي تريح معاهم عاقلين، يونطرينيو sport، يقراو منها، تولي انت ثاني تونطريني sport. نرجعوا la question تاعنا، ما صاحبتش واحد مليونير؟ مليونير؟ ما انا صاحب غير زواوله، صحابي كاع زواوله، انا زوالي وندور غير مع زواوله.